الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته على وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله